Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم غنكملوا داكشي اللي اتفقنا عليه، سي كو عطيتكم واحد لو سوجي باش تخدموا له لانترودكسيون. دونك دابا نديرو لها الكوريكسيون. اذا الفيديو غتلقاو اللي قبل راه فيه السوجي، اذا هنا غنلقاو الكوريكسيون. Notre monde a connu plusieurs inventions qui ont changé les moyens d'information. L'internet en fait partie. هذا c'est le sujet à mener. مشينا من العام الخاص اللي هو السوجي ديالنا. عندنا السوجي ديالنا هو الانترنت. Donc certains gens trouvent qu'il est un moyen de culture, d'autres y voient qu'un simple outil d'amusement. هذا le sujet posé. كما شفتوا في الفيديو اللي قبل السوجي بوزي هو نفس يعني هو السوجي اللي عندنا هو لينونسي، ولكن autrement dit كتبدلوا شويه. Alors, quel est le rôle de l'internet dans notre vie? هادي quel est le rôle de l'internet dans notre vie? راه هي le sujet divisé اللي هما les questions. D'accord? اذا هذه هي l'introduction اللي اقترحتها لكم، نتوما تشوفوها وكل واحد يشوف اللي دار واش استعمل هاد لي 3 زيتاب باش يدير الانترودكسيون ديالو. الا درتي لي 3 زيتاب مثلا خديتي ديفينيسيون ولا درتي موضوع السوجي اللي هو عام ولا درتي شي طريقه اخرى، الاهم هما يكونوا عندك 3 ديال لي زيتاب تبعتيهم باش دير الانترودكسيون ديالك، راه سي بون. اذا دابا غادي ندوزو باش نخدمو الديفلوبمون ديالنا. دونك pour commencer le développement اول حاجه كنفكروا فيها هي annoncer le plan. كيفاش غيكون عندنا هاد لو بلان ديالنا؟ اذا على حساب ديك لا كونسيني كنختاروا ان بلان. لي بلان كيكونوا 4 عموما. اذا لي بلان اللي كاينين كاع لو بلان تيماتيك هما كاملين راه فيهم ديك لانترودكسيون كونكلوزيون بحال كيتبدل في الديفلوبمون. بلان تيماتيك اول حاجه كنديرو هي لا بريز دو بوزيسيون، يا اما غنكون بور يا اما غنكون كونتر. ايتايي لا تيز هنايا كنديرو لي زارغومون. اذا في هذا لو بلان تيماتيك يكونوا 3 زارغومون، لارغومون الاول والثاني والثالث اللي كيكونوا ديفيرون فيهم دي زيكزامبل و اكسبليكاسيون. اذا غنشرحوا كيفاش كنبنيو لارغومون ديالنا ابري. دونك هاد لو بلان تيماتيك هو ديرو في اي كونسيني تعطات لك تستعملو، ما فيهش شي حاجه اللي هي صعيبه، وهو السهل وهو اللي كيكون كيديروه بزاف وكيصلح في اي سؤال كان عندنا. لو بلان الثاني هو لو بلان ديالكتيك. كما كتلاحظ السميه ديالو راه ديالكتيك، صافي دير ديالوغ، جايه من ديالوغ. هنايا كنديروا لي بوزيسيون اللي هما بور لا تيز ولا كونتر. شنو ما بغيتي تبدي، مثلا الا بديتي بور كدير لا بوزيسيون اللي كونتر، بديتي بكونتر الثانيه هي بور. الاولى كتسمى لا تيز، الثانيه لونتي تيز ديالها، وموراها كدير لا بوزيسيون بيرسونيل اللي هي ديالك هي لا سانتيز، وكيكون فيها لا بريز دو بوزيسيون راه هي لا بريز دو بوزيسيون، وموراها الكونكلوزيون كيما عادي. لو بلان الثالث اللي هو لو بلان كونسيسيف. لو بلان كونسيسيف حتى هو لانترودكسيون. هنا كنستعملوا لا كونسيسيون. لا كونسيسيون مثلا سيرت وكتكتب كتكونفيرمي من هذيك الفكره اللي كونفيرميتها كديرها باش تغوفيتيها بمي. داكوغ. عندنا الباراغراف الثانيه كدير دابور انسويت انفان. دونك هادو سو سون دي زارغومون. هنا في هاد لو بلان راه كتستعمل دي زارغومون اكثر من 3، كيكونوا 6 ولا 5، مهم ما كيكونوش 3. داكوغ. ولا كونكلوزيون كيما كاع لي بلان. لو بلان التالي اللي هو لو بلان اناليتيك اللي كيكون كوز كونسيكونس. اذا كتعطي في الاول لي كوز ابري لي كونسيكونس وموراها لا كونكلوزيون عاديه. اذا دابا نهضروا على كيفاش غنديروا لي زارغومون ديالنا. دائما ان ارغومون كيفاش كيكون كنديروا ليدي اللي عندنا، كنديروا ليكسبليكاسيون وكنديروا ليكزامبل. مثلا هضرنا على الانترنت، غنقولوا الانترنت est un outil de culture مثلا et d'éducation. d'autres façons هي هنا نديروا ليكسبليكاسيون. صافي نديروا ليكسبليكاسيون ديالنا، كنشرحوا داك لارغومون ديالنا، غير ديك ليدي ديالنا كنشرحوها. ابري كنديروا باغ اكزومبل سيتون ليكزومبل دو هادشي هاد لي ليان لوجيك راني درتهم في لا فيديو اللي الاولى غترجعوا تشوفوها. داكوغ. اذا دابا غنشوفوا لي تيب d'argument.
les arguments راهم كاينين plusieurs types. نشوفوا les types ديالهم. بعدا c'est quoi un argument? C'est une preuve, justification. D'accord? Donc كاين différents types de d'arguments. Donc on cite l'argument logique. Donc هذا هو l'argument اللي كنستعملوه souvent هو اللي ديما يعني واحد l'argument اللي مبني لوجيكمون وكاين دي ليا لوجيك. دونك l'argument d'autorité هو اللي كنستعملو فيه مثلا مي كنهضروا على شي اوتور كنستحضروه يعني كنهضروا على شي واحد كنقويو بيوه باردون. قلت لكم مثلا هادو دوتوريتي راه كيتستعملوه مثلا ملي كتجبدوا شي اوتور كتجبدوا شي اكريفان ولا شي حاجه. دونك عندنا l'argument كاين ليكزامبل ارغومونطاتيف اللي هو il se base des exemples. مثلا ملي كنجبدوا واحد ليكزامبل مثلا ملي كنقولوا سي يعني هنايا ولا كنقولوا سي اون سوبوز يعني اي حاجه هكا هنا راه سي ان اكزامبل. داكوغ. كاين l'argument affectif اللي كيكون هو لوجيك ولكن موان كونسيديري يعني ما كنعتبروهش لوجيك بزاف. داكوغ. هذا ما تستعملوهش عافاكم تستعملوا l'argument d'autorité و l'argument logique اللي كنستعملوه و l'exemple argumentatif. وكاين l'argument comparatif اللي كنكومباريو des éléments afin d'établir un rapport logique entre eux. كنكومباريو واحد لي دو زيدي مثلا وكنوصلوا لواحد لا سانتيز اللي هي لوجيك بيناتهم. دونك لي زامي تكملوا ترجعوا لا فيديو اللي قبل هذه وغادي تكملوا البرودكسيون اكريت. راكو درتو لانترودكسيون دابا غادي تدوزو الديفلوبمون وغديروا لي زارغومون تختاروا لو بلان اللي غيجي وحنا مورا هاد لا فيديو ان شاء الله غنديروا الكوريكسيون وغادي نهضروا على تيب دو بلان اللي غيصلح تما ونديروا لي زارغومون ونبينوا مزيان عاد كيفاش غنخدموهم يعني كيفاش غادي نطبقوهم. اذا نتوما حاولوا وراه سهل داك السوجي يعني ماشي شي حاجه صعيبه وان شاء الله غادي يكون الخير. يلا بون كوراج بسلام عليكم.